كيفاش ناكتيفيو هاد l'option؟ السلام عليكم، نهاركم زين، نهاركم مبروك. كيفاش ناكتيفيو l'option تاع le buzzer en cas واحد يدخلنا، parce que هذا c'est un cabinet، كي يجي واحد داخل من برا يصوني يعرف بلي كاين ولي واحد دخل. على بركة الله ندخلو menu principal، نجيو لهنا alarme، نسيليكسيونيو la caméra تاعنا كيما حنا c'est la caméra 1. واش نديرو؟ نروحو لل settings، لهنا on va sélectionner la zone اللي انا حابين نحكموها بال mouvement. واش نديرو؟ نحيو هادو كاع، نحيوها ونسيليكسيونيو la zone تاع la porte. هذا ما كان، نديرو هكذا، نقصحو الباب. Une fois sélectionné la zone تاع la porte، نعاودو نكليكيو bouton droit، ومن بعد نجيو لهنا ناكتيفيو buzzer. هذا الا حبيناه تصوني، الا حبيناه تصونينا في التليفون ناكتيفيو buzzer، نعبزو على appliquer. لهنا واش درنا؟ اكتيفينا ال buzzer en cas كاين un mouvement، n'importe quel mouvement. واش نديرو باش تولي تحكمنا غير les humains؟ نجيو لهنا AI، نروحو لهنا paramètres SMD، نروحو la caméra 1 تاعنا ناكتيفيو فيها غير humain. هنا الا كانت ماكتيفيا، الا كانت ماكتيفيا نخليوها ماكتيفيا، الا ما كانت مديزاكتيفيا ناكتيفيوها، ناكتيفيو غير humain ونديرو appliquer. Donc هكذا اللي يخرج لبرا تبدا تصوني. Voilà. و pour les notifications، يلحقوكم les notifications en cas يدخل منا واحد على الباب، رانا دايرين vidéo، sinon قولوا لنا نعاودو نديرو une vidéo واحده اخرى عليها. هيا سلام.